السلام عليكم اخوتي المغاربة، وديما مغرب، والمنتخب المغربي ربح وبصحتكم الربح. وبغيت نهضر على دوك اللي كانوا كيقولوا هولندا الشقيقة تربح. عسكر، راه حنا ربحنا، راه معكم الاسود هادو، راه ماشي منتخب ضعيف ولا شي منتخب عاد كيتعلم في الكره، راه حاكمين la zone معلم. المغرب هذا، المغرب قادم بقوة في كاس العالم، والمغرب ربح هولندا بالبيلانتيات، وشنا الروح الجماعية والروح القتالية ديال اللعابه. والمغاربة قصروا 4 د الليل، صلاو الفجر وكملوا الماتش. هنا كتعرف بلي المغاربة عندهم حب الوطن وحب البلاد حب كبير، والمغربي كيموت على بلادو، وكاع دوك اللي كيتمناو نطيحو ما غنطيحوش. والمنتخب المغربي عيسى ديوب ماركا بيت بالراس، ورجعنا الماتش في الدقيقة 91. وهذا هو اللاعب اللي كيعجبني انا في المنتخب، عيسى ديوب لاعب كبير، ومدرب وهبي مدرب عالمي. باش تربح رونالد كومان الهولندي راه خصك تكون سميتك محمد وهبي. محمد وهبي مدرب كبير. والصراحة البارح برهنوا للمغرب بلي المنتخب المغربي قادم بقوة، وأي منتخب لعبنا معاه ما غاديش يقهرنا. وتحياتي اخوتي المغاربة.